علاش كثر التحيل وقلة المعروف والسرقة والنهب وقلة الحياء في تونس؟ شبينا هكا ولينا في بعضنا؟ يلقى فيك الضربة ما فلتكش، تتعامل مع بناي يغشك، تتعامل مع دهان يغشك، تتعامل مع أي صاحب حرفة بناي، أنا ما نعرفش، technicien في ال informatique يغشك ويسرقك وينهبك، في بال وانت الفلوس تجيب فيها من الحيط ولا تبيض في الفلوس، ولا فهمتي في بال وانت فهمتي عندك واد متاع فلوس تغرف منه حاجة، فهمتني، حاجة 50,000 يكلفها لك ب300,000 ويزيد فهمتني ما يخدمش خدمته ويفصى عليك في شطر الخدمة ويسرقك في matériel ك ويغشك ويزيد يحكي بيك للعباد بيه وعليه. علاش هكا؟ علاش؟ اش فما يا ديني؟ شبينا ولينا هكا وحوش في بعضنا، سراق خناب، ما نحشموش ما نجعروش، قلة الحياة والمعروف وقلة المعروف والسرقة، اللي تتعامل معاه يسرقك، اللي تسلفه ما يرجع لك. اش فما يا زبي؟ سكننا الشيطان، لبسنا الشيطان، شبينا هكا ولينا هكا خماج مع بعضنا، خماج في بعضنا، كان الكذب والتبلعيط والتزفريت والبص. لا حول ولا قوة إلا بالله. على الدنيا السلام، على تونس السلام.